كما يقال ختامها مسك. وفعلا كان ختام هذا الأحد مع الأسطورة في ليلة من لياليه الممتعة. هدف على غير العادة، رأسية سكنت الشباك و3 تمريرات حاسمة. ولابورتا يقول إنك 38 سنة وأصبحت من ماضي برشلونة. معليش، فلتكن ماضي، سنترك له الحاضر ونتابع نحن الماضي. والله زاد حبنا لهذه اللعبة بما شاهدناه من متعة يقدمها هذا الرجل، ولو بحثنا عن ما ينصفه من الكلمات فلن نجد. إذن خير الكلام ما قل ودل. ولكم التعليق.